اللهم يا قاهر الجبارين ويا مذل المتكبرين ويا قاطع دابر الظالمين، اللهم إن هذا الشيطان قد طغى وبغى وأضر وعتى واستكبر عن طاعتك وتعدى حدودك وآذى عبادك. اللهم احرقه، اللهم احرقه، اللهم احرقه واقطع أثره، واقطع أثره، واقطع أثره، وافصل سلطانه واجعله عبرة لمن اعتبر. اللهم إن كان مسا أو سحرا أو تابعة أو عينا، اللهم فابطله الآن، أبطله في البدن والدم والعصب والعقل والروح والنفس. اللهم شتته، اللهم حل عقده، اللهم أزل آثاره، اللهم افصله عن الجسد فصلا. اللهم يا من مهيمن على كل شيء، اللهم يا مهيمن على كل شيء، يا رحيم بعبادك، اللهم إن هذا الشيطان قد بغى وتجبر ولم يرضى بالنصح ولم يستجب لحجتك ولا لكتابك. اللهم سلط عليه نارا، اللهم سلط عليه جندا من جندك، سلط عليه نارا تحرقه في البدن وتقطع عروقه وتزلزله يا ربنا وتفصله عن الجسد فصلا لا يقدر بعدها على ضر ولا أذى. اللهم جرد قوته، هدم بنيانه، قطع سلطانه، اللهم واقطع سلطانه، اللهم واقطع سلطانه وأبطل مكره وأذقه حر النار، أذقه الحريق والعذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.